Assalamu alaikum, bonsoir les amis, bonsoir aux abonnés, bonsoir aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que comme là, j'espère que comme, tout le monde va bien. Les abonnés, حبابنا في القناة. اليوم عندي بزاف ما درت لكمش des vidéos avec كما يقول لكم des illustrations si vous voulez. راني سكواتيت البيسي تاع الطفل تاعي. Je profite moi donc je lui ai piqué un petit peu sa machine. Donc c'est pour ça là comme tu fais les jeux qui me racontent في الآلة تاعو. اليوم le sujet تاع اليوم كما يقول لكم هضرت عليه وفي القناة تاعنا هضرنا عليه dans l'ensemble يعني on a débattu, on a expliqué le pourquoi du comment. سينا نوصلوا الميساج لاخواننا الجزائريين على لا دونجروزيتي نتاع الخدامين الشكوبيستانيين في الجزائر. قللنا وغنينا وزمرنا وغيطنا بوندون براتيكمون دوبي 2018. انا شخصيا يعني افون على السوجي هذايا. كاين بعض بون شكوبيستانيين انا ما نديرش عليهم. vous avez remarqué عندي كيما يقول لكم اون بوبيل dès que commentaire ما بقاش commentaire gentil ou la commentaire ماشي gentil. يعني القناة هذه ne s'adresse pas, elle s'adresse aux Algériens. d'accord donc هذه يعني لازم يفهموها. كاين بعض منهم فهموا كيما يقول لكم راني عندي une grande poubelle راني حادف ولا مبلوكي واحد خاوتي ما نخبيش عليكم دوبي 2010 ولا 2001 راهي مطرد قال داخل. المهم باسكو علاه تهضر على ان سوجي الجيريان ستادير مثلا سوجي تاع سياسه ولا حاجه من هذا القبيل يطيحوا يدخلوا. تهضر تقول لهم يا ودي الغاز تاعنا رزقنا ربي سبحانه وتعالى عطانا حنا الغاز. وعلاه ربي ما عطاكمش نتوما الغاز، عطاكم حوايج واحد اخرين، عطاكم الروتيني وعطاكم السياحه وعطاكم حوايج واحد اخرين. شيكم رزقكم ما نحسدكمش ما نقولكمش علاه ما تبارطاجيوش معايا. في التسعينات كنا حاصلين حنا ما قلنا لكمش عاونونا. في الثمانينات لا كريز ايكونوميك ما قلنا لكمش عاونونا وما عاونتوناش. ستادير ميم تلقائيا ستادير ميم دو فوتر بروبر انيشيتيف ما بوجيتوش وما vous nous avez pas tendu la main. ça marche. donc il y a eu une embellie نعاود نفهم السوجي هذايا. il y a eu une embellie في les prix pétroliers في هذاك الوقت الديبيو تاع لي زاني 2000. دونك الخزينه العموميه اضطرت تعرفوا شنو اضطرت يعني لي زيستيماسيون يعني اون تو واش دخلت بين يعني واش الجزائر انجزت كمشاريع كاس كان اكزيكوتي كوم بروجي، واش خبينا واش دخرنا واش سلفنا. باسكو ا تيتر دانفورماسيون شكوبيستاني ما على بالهمش بهذا الشيء هذا مثلا ولا يلو ساف مي فون سومبلون. ليومنا هذا مازال الجزائر مسلفه 5 ملاير الاف ام. صدير لو كان غدوه تتزاقا 5 ملاير دولار نجيبوهم. 5 ملاير دولار نقدروا ناكلوا بهم خاوتي بوندون ان مومون. اون بو تونير بوندون ان مومون. دونك كي تسمعوا الديسكور تاع عبدو مسمار والناس هذاك عبدو مسمار سي فو ريفوني سور سا شين مثلا vous faites une rétrospective تعاودوا توليو صافي واحد 2 ans هو راه يقول لنا خلاص الاقتصاد نهار الجزائر طاحت كريز ايكونوميك اقتصاد نهار الجزائر مازالها تمشي. الناس مازالها تخلص، الناس الشركات مازالهم يدوروا والشعب مازالو في بلاصتو. الجزائر ما نهارتش ما تقدرش تنهار. قلت لكم على ما تقدرش تنهار باسكو عندنا مازال عندنا واحد 25 مليار دولار بلوس لي 5 مليار تاع الاف ام اي بلوس دراهم واحد اخرين اللي هضرت لكم عليهم في القناه. سيتادير الجزائر لو كان غدوه لا قدر الله تتساقا on peut et on a le droit, on est privilégié parce que on est un des créanciers du FMI, c'est-à-dire هذوك 5 ملاير دولار اللي تعطات الاف ام اي نقدروا غدوه ندومونديو 10 c'est-à-dire on récupère nos 5 milliards plus نزيدو ندومونديو 5 milliards. à titre d'info شكوبيستان راهم ils sont endettés بالك بواحد 70 ولا 75 مليار دولار نت. دونك وعلاه بلاد اللي ما عندهاش كي با سولفابل داير اقترضت 70 مليار وحنا بلاد سولفابل زيرو ديت ما نقدروش نقترضوا 10 مليار ولا 20 مليار pour faire des projets ان شاء الله dans le futur. c'est-à-dire c'est faisable. بصح الرئيس تبون هضر
elle, nous allons pas avoir recours, ou là nous envisageons pas d'avoir recours aux emprunts internationaux pour l'instant. C'est-à-dire, Inch'Allah, العالم بأسرها راه يستنى une embellie pour 2022. نقدر نقول لكم هذا 2021 il est dans le sac. C'est-à-dire il y a énormément d'attentes. Il y a énormément d'attentes. قلت لكم انا شخصيا j'ai fait partie واحد الجمعيه هكذا تاع ليطا دي ليو تاع الصناعه في اوروبا باكملها. Il y a une embellie en perspective. Les chiffres, les indicateurs pour les pays solides, producteurs, manufacturiers, ou les pays donc de l'énergie, c'est-à-dire les énergéticiens des pays producteurs d'énergie, que ce soit fossile, fossile, il va y avoir une demande mondiale, et vous allez le vérifier, une crédibilité, vous allez le vérifier 2022. D'accord? Donc il y a des choses qui vont être mises en place. Une fois que le halat est maîtrisé, Inch'Allah, comme l'embellie va arriver. Pour tout le monde, même les shkoupistaniens. احنا نتمناو الخير للناس. ما انا شخصيا ما رانيش انسان موفي ولا انسان حساد ولا لوان دو لا. نحب انا كل واحد في دارك شد قدرك. السلام البعيد شد قدرك. هذا هو مون اوبجيكتيف والاوبجيكتيف تاع القناه هذه. دونك جو me suis détourné un petit peu du sujet خاوتي. قلت لكم كي كنت نقول خدامين شكوبيستانيين نحبسوا الغاز، خدامين شكوبيستانيين نحبسوا الغاز، خدامين شو. Je l'ai dit sur certaines chaînes YouTube algériennes. طاحوا في السوجي هذا، طاحوا في الكرينو هذا، ومن بعد اقتضبوا ناس ils ont ponctionné des abonnés à gauche et à droite, ولاو يديروا des live fleuves. C'est ce qu'on appelle live fleuve. ولا يشفاو الناس شغل قصيده تاع كلثوم. قصيده تاع كلثوم كانت elle pouvait durer 1h45 minutes. Donc c'est des live fleuves. حنايا كجزائريين ولا يعني كما يقول لكم كشمال افريقيين ولا اوتون كو ميديتيرانيان اون ام بيان لي لونغ ديسكور. نحبوا لي لونغ ديسكور ونهضروا كما يقول لكم في الفراغ. يعني ان فيني سي اون بارل دون لو فيد. الاوروبيين وعلاه فاتونا كما قال بوضياف الله يرحمه بالعلم ايفيكتيفمون، بصح فاتونا l'exécution et le passage à l'acte. Un Européen, il passe à l'acte. من بداية التاريخ كانت عندهم الجرأة يباسي à l'acte. وعلاه ils ont créé certains empires كيما l'empire britannique parce que الجرأة كانت عندهم هذيك la volonté. قال لك حنا on vit sur un rocher, les ressources naturelles ما كاش، نصدموا على الجناس ولا نصدموا على بلدان واحد اخرين عندهم دي ريسورس وبناو الاقتصادات تاعهم بالهيمنه هذه وبال كما يقول لكم par la colonisation. Ils ont réussi à bâtir des empires. Ça marche خاوتي. حنايا كما يقول لكم حنا في لا ريف سود دو لا ميديتيراني ما كانتش عندنا بزاف هاد لا فولونتي ولا هاد الجرأة هذه. c'est-à-dire qu'est-ce qu'on se disait même كي كان عندنا الاسطول كبير تاع الجزائر العاصمه اللي كان يحمي المحروسه. On avait cette perspective, c'est-à-dire, Jules, tu payes des taxes, on maîtrisait la Méditerranée, mais ça, on aurait pu aller au-delà, c'est-à-dire aller conquérir d'autres territoires. ما درناهاش. هذه كيما يقول لكم c'est quelque chose de je ne sais pas مانيش عارفوا علاه. بالك يافي كيما يقول لكم des effets في هذاك الوقت ولا مؤثرات في هذاك الوقت اللي جعلونا pourtant كانت عندنا la force. On aurait pu reconquérir la Sicile, reconquérir même l'Italie ou la Grèce ou la نهردوا الدنيا في هذاك الوقت. ما درناش on l'a pas fait. Bon, ça sera notre sujet نصر عليه plus tard. Donc نعاود نولي للجرأة. قلت لكم l'esprit d'initiative et l'audace. Donc انا كنت نقول في القناه تاعي وخونا مثلا دي لايف دي زد ولا لايف شو ولا لايف دي زد. المهم نسيت اسم القناه تاعو يسمح لي برك. خونا يوبا سيفاكس مثلا il vous a fait très récemment دار لكم كيما يقول لكم une فيديو. دار لكم فيديو حبابنا وين هضر لكم على لا ديرنيير افير اللي صرات تاع المراركه هذوك ال20 مروكي اللي تحصلوا على الجنسيه الجزائريه. يعني اللي عطاه لهم ان اوفيسيال ديتا سيفيل خرج الكاشف تاع لاميريك في سيدي بن عباس
وعطاهم الجنسيه الجزائريه وانتشروا. دونك les services de sécurité sont en train de chercher activement les personnes ويلقاوهم. C'est pas ça le problème. Parce que الانسان هذاك كما يقول لكم خيانه عظمى، هذه خيانه عظمى، سي او ترايزون. دوك روح يهضر يقول لهم الناس هذوما والديسكريبتيف تاعهم وين كانوا، يعني لونكيت اي اون كور. لو بير du pire, c'est-à-dire parce qu'on va de mal en pire. هذا هو المشكل تاعي انا، وعلاه جو غاباش ولا نعاود نهضر لكم ونفهمكم نعاود نهضر. واحد فيهم تجرأ الى بالسيرتيفيكا ناسيوناليتي هذاك، il a dû sûrement pu obtenir une carte d'identité. sûrement عندك certificat de nationalité ورقه تاع ريزيدونس، اذا درحت ناسيوناليتي دوك تقدر تدرح نيبورت كوا. بالك دار كارت ديدونتيتي وكارت شيفا وعادي كاع يعني في بلادي وكرادار ولا شرادار كاع ميم تجرأ il s'est inscrit في ليست électorale في سيدي بلعباس. c'est-à-dire là par déduction. par déduction باش tu t'inscris dans une liste électorale dans une ville كيما سيدي بلعباس ولا بلديه الونتور، سيك الناس يعرفوك. صافو دير هاد الشكوبيستاني هذا عنده مينيموم 10 سنين ولا 15 سنه في المنطقه، صدير الناس يعرفوه دايرين فيه ثقه. وين il s'est déguisé en algérien, il a dû apprendre l'accent algérien وتدغ كيما يقول لكم تغلغل في لافيل اللي ساكن فيها. يكون سورمون قال لهم بالك جيت من بجايه ولا جيت من قسنطينه ولا دوك جزائري مع الجزائريين، دخل دار ناسيوناليتي و سي انسكري في ليست الكتورال، صدير رشح روحو باش يولي ديبوتي. دونك ايماجينيفو رانا رايحين دو بير اون بير فير اون غرافيتي اكستريم. صدير لو كان لافير هادي ما خرجتش واحد ما هضرش ولا لي سيرفيس دو سيكوريتي ما ايزون با دوفيني هكا، صدير صرات فيها ان مومون دوني يعني واحد ادو يعني كيما يقول لكم خرج هذه القضيه هذه علنا. كيفاش يقولوا؟ باسكو هاد الناس اللي عطاهم 20 لي 20 سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي الجيريان عطاوهمش من البارح، صافي صافي واحد 2 3 زون داروا لي كارت ديدونتيتي، بالك داروا دي باسبور وخرجوا، بالك راهم في الجزائر بارك الله اعلم. دونك يعني لافير اون كور. انا كجزائري هاد لا فيديو كنت حاب نديرها البارح، درت لكم فيديو واحد اخرى كو جي ميم با بوستي تري انتريسونت اللي تهضر على المحروقات. و du coup donc كيما يقول لكم لاكtualité وهذا l'événement هذا parce que c'est un événement quand même, c'est un événement marquant, a fait que je me suis dit tiens اليوم je suis obligé يعني نهضر عليه pour la énième fois parce que je pense في القناه تاعنا وانا شخصيا depuis 2018 هاد الخدامين شكوبيستانيين تقدروا تعاودوا توليوا، صدير ماشي كذب. ميم الناس اللي يسمعوا في القناه تاعي فيديوهات قدم عندهم عامين 2 ans et demi وين نهضر على السوجي. قلت لكم يا جماعه يا يوتيوبر الجيريان اوليو تهضروا البناء والسياسه والرناكه وما نش عارف تقللوا ديروا واحد لي فيديو لي بروجي وانترنت ولو كابسول مش عارف داخلين في واحد التفاهات واحد المتاهات. هادو effectivement c'est des choses qui nous concernent pas. c'est-à-dire نقدروا نقصروا عليهم كي تكون الحاله ابلا. il y a pas de problème, on peut aborder tous les sujets les projets, donner des propositions et tout. بصح للضروره احكام. كي تكون كاين ضروره à l'urgence faut être réactif. انا شفت l'urgence وهاد l'urgence هادي ماشي من البارح ولا من اليوم، ماشي من البارح ولا ماشي من اليوم. c'est-à-dire قبل كورونا وقبل منا كي هبط البلاد لقيت شخصيا الظاهره هذه كي ابخي اون امبلور مونيمونتال. دونك واش درت ان ستاند باي، عمرت القرعه غوش دروات، قصرت مع الناس ومنا جو مي سي روندو كونت باللي الحاله راهي كارثيه. صبت مقاولين شكوبيستانيين داروا الريزيدون جوج مع الجزائريات راهم يبيعوا لي زابارتمون للجزائريين، مقاولين شكوبيستانيين راهم يبنوا ولاو دي بروموتور ايموبيليوم يبيعوا ديور ولي تيران، شارين دي تيران. ما نقولكمش واش من المنطقه، كاين منطقه با تري لوان دالجي حبابنا صدقوني واحد الشكوبيستاني مع سوري متشارك مع سوري شراو هكتارات راهم بانيين الدنيا تقبين الدنيا يعني رحت مع انسان انا حب يشري في لا بروموسيون تاعو يتقوعر تعرف يهضر معاك ضارب داك الكوستيم يهضر معاك من بعيد كاع صافي تيت داخل. قلت انا بون
كيفاش يعني لحقنا لهذه الدرجه اون ساشون كو عندي ديجا جافي ديجا دي نوسيون واشياء يعني بار مون انتوراج باللي المروك هذوما دوبي كالكو زاني باللي راهم يحفرونا ما حبيناش c'est-à-dire تحركات قديمه. جي كونستروي تو سا ولا ديدكسيون تاعي وشنو هي لا ديدكسيون تاعي وشنو هي انفيني صرات مي مالوغوزمون كيما يقول لكم لافير ميزاجور هذه تاع كي ايتي ميزاجور تاع لي 20 اللي داروا الجنسيه وقلعوا هذا اللي ترشح كاريمون. كيفاش فيقولوا كي ترشح لو كان ما ترشحش ما يفيقولوش ما عطاهالوش الجنسيه يا اون سيمين يا جماعه ولا يا ان موا هربك يا 2 3 زون تغلغل سكن تزوج شابنا تقب الدنيا في سيدي بالعباس راح نسمعوا الجديد على القضيه هذه تري بيانتو تنخلعوا واش كان عنده الانسان هذايا تنخلعوا مزال يتخيطون دونك كيما يقول لكم هاد ليدي qui a germé في راسي depuis quelques années تاع ترحيلهم نحبسوا هذيك تاع 3 شهور ونحبسوا لي فول سادير لازم اير الجيري تحبس رويال اير ماروك قبل ما تجي تدخلي عندنا ما تجيش تدخلي عندنا ما تزيديش تدخلي عندنا حبس غلق الحدود ولو يا غيان لازم المراركه هذوما شكوبيستانيين المخزن لازم نحبسوا معاه وتولي حدودنا اغميتيك. وعلاه راني داير لكم الفاقوره هذه تاع الانسان هذايا القناه واسمها يوميات اتوندي جو فو دير واسمها يوميات مغربي مقيم في الجزائر. مغربي يحب الجزائر يحب وي يحب لامور. دونك voilà راني داكم الفاقوره تاع الانسان هذا حبيت نسمعكم معايا جو لي بارطاجي افيك فو دو شوز باسكو il est en train d'expliquer كيفاش لا باسوار تاع الحدود. عنده اون فيديو كي دات دو 5 تاع الشهر هذا وعنده فيديو يحكي كيفاش دخل في 2010 لي باسور وباللي في البوست فرونتالي يباسي كان يجوز عادي. واليومنا هذا ريسامون فيديو كي دات دو 5 راكم تشوفوا لا دات لتحت قال لهم مازال الجماعه تدخل الناس مازالها تدخل. بون اي راكونت افيك ابريونسيون ان تي بو يعني ما عطاش كاع لي ديتاي بصح كي تسمع الفيديو تاعو تفهم بلي قال لك جماعه قالوا لي بلي فوالا مازالهم يدخلوا عادي مالغري كورونا مالغري الاستنفار مالغري لي ترونشي مالغري يعني لي كاميرا تيرميك وشي هذا مازالهم يدخلوا. كاين ان اندروا في الحدود تاعنا قال لك ا بو بري اون استيماسيون تاع 12 اور دو مارش. دونك لازم لي زوتوريتي تاعنا يزيستيم 12 heures de marche منين بوتونسيالمون يقدروا يدخلوا او يحكي الجبال ومنا يعني 12 heures de marche ابو بري دو نوي يمشوا باللومبات يدخلوا الجزائر الكبرى باسكو بلادنا احنا قاره دير بليزيور فوا بلادهم يدخلوا يخدموا عادي وعندهم مساعده وتلقاو مساعده يحكيها في الفيديو جو في بو ليسي ايكوتي. تلقاو مساعده الجزائريين قهواوهم ومنا عادي عطاو لهم الدراهم ووصلوا قال لك وصلنا لوهران بلا ما نصرفوا اوكان سنتيم. دونك هذه اون فا كومونسي بار لا بروميير. هيا بسم الله تبعوا معايا خاوتي. ما تفرجش ونبنى عليه الصلاة والسلام. أنا كنت حتى في هذاك الوقت كانت ملي هي السيدة الدرهم. دونك الحداده كنت حكيت لكم يعني كيفاش وليت الجزائر في الحداده. كنت حتى في هذاك الوقت كانت ملي هي السيدة الدرهم. ودروك أخوتي الحداده شنقول لكم كارثة. الحداده أخوتي غالية بزاف واحد السومة خيالية أخوتي غادي لا ومع ذلك يدخلوا ولكن يعني كاين واحد الريسك باسكو راه كاين راهم حافرين وكاين واحد الكرياج ولا داكشي ولا الحمد لله. ما ديك الساعة ما ندخلش على الحداده يعني عندي بزاف ما ندخلش على الحداده. المهم ومع ذلك مساكن كاين جماعة رواح السلامة باغيين يجي يخدمو الله خالط كاع ما كاينيش والدعوة عيانة في المغرب ما حتى ما والو. كيدير المستعان باش يدخل الجزائر يخدم فهمتو خوتي كيدير المستعان كيغامر براسو كيجري كيطيح كينزل باش يوصل للجزائر باش يخدم فهمتو خوتي. المهم كيفاش كاين الدخلات يعني ولكن هذيك راه محطات طويلة هذا ما حكاوليش مع خوتي.
يعني كاين واحد 12 ساعة ولا 10 سوايع ديال الطريق اللي كيضربوها الدراري، كيتمشاو أخوتي بالليل في الجبال ومن دا وهادي. أنا الحكايات اللي كيحكيو الجماعة، واحد الصديق كندخل هادي واحد قبل نبدا بشي شهرين كنت لقيتها حكى ليا قال لي كتلاقاهم الحراق في المغرب وكيوصلهم لحدادا بواحد السيد واحد آخر كيكون تمايا كيتمشاو على رجليهم كيضربو الطريق أخوتي. يعني بحال نقولو من 7 ولا 8 حتى الصباح عاد كيوصلو. المهم الطريق كيبقاو يضربو في الطريق الجبال ومنا والريسك. وقال لي واحد الصديق حكاليا قال لي خرجوا لهم الدياب أخوتي في الغابة. كيخرجوا لهم الدياب طلعوا واحد الشجرة، حيت هما ملي كتوقع شي كارثة في الغابة ولا حاجة ولا يسمعو شي ولا يحسوا يعني كيتفركسو، كل كيمشي يعني مكيبقاش مجموعين عند الضرمة وهادي زعما مكيبقاوش مجموعين. الجوج هادو قال لي حكالي واحد الصديق قال لي خرجوا لهم الدياب طلعوا واحد الشجرة بقاو فيها تما خوتي حتى الصباح بسبب الخوف، لا ماكلة لا شراب لا والو والبرد. قال لي جبدنا وما قدرناش نعودو حتى صباح الحال عاد عودو حتى طلع الضوء ديال النهار. عودو تمشاو تا خرجو بواحد السكنة. قال لي طحنا في وصلو تسمى دخلو الجزائر، طحنا في واحد السيدة مسكن في الجزائر. قال لي والله العظيم أخوتي أنا زعما هو راه حكالي ربي شاهد عليه. قال لي مسكين دخلنا عنده وقهوانا ودبرنا، هو دبرهم على اليد ديالهم وصلهم المغنية ولا باسكو راه بعيدة المغنية ديك البلاصة. ما حكاولي يقولو حنا نخدمو منا هادي وما كنت الخير كعاودنا وهادي. ومسكين دار فيهم بليزير دبرلهم على واحد اللي جا داهم وصلهم المغنية، ومن المغنية عاوتاني 0 درهم أخوتي وصلو للوهران 0 درهم قسما بالله. هادي حكاية حكاية. عندي واحد خويا الله يذكرو بخير هذا راه في اسبانيا، كان هنا مسكين هنا واحد الاخ تاعي الصغير دوك راه في اسبانيا، راه من هنا اخويا راه من الجزائر لاسبانيا الله يسهل عليه مسكين دوك راه بخير الحمد لله. هذا واحد 3 سنين باش راح الله يسخر الله يسهل عليه الله يسهل على كل واحد اخويا فهمتوني. هي هاديك كي السيد حكالي قال لي من المغنية تا هو 0 درهم يعني 1000 ما عندهمش اخويا. يمشيو كيقصدو مولي خويا راه ما عندناش منا كيقول لهم مرحبا. انا خوتي القضيه هادي ما شاء الله انا اقسم بالله اي واحد في عنده اي مولي ليه بيس ولا مول الكارت يقول انا ما عنديش اخويا بغيت توصلني للبلاصه الفلانيه يقول طلع باسكو صرات يا خوتي يعني واحد الوقت قسما بالله قلت ما عنديش اخويا قال لي طلع. هو هذا خويا اللي قلت لكم عليه اللي راه في اسبانيا حتى هو كان واحد المرة دخل على حدانا وقال لهم ما عندوش دراهم والحراك تلف عليه توضر عليه الحراك يعني توضر ما عندوش تليفون هو. ومشى عند مولي بيت قالو ما عنديش قالو طلع وصلوا غير انا هنا. ولقى واحد ومعه حافظ النيميرو تاعي هي عند المحطة تمايا قال له خويا بغيت مكالمة قال له تفضل. عيط لي قال لي هذيك المحطة من هادي قلت له كي درت تفضل قال لي راني واحد لا جاتي بخير واحد قلت له ما عنديش قال لي طلع. ومشيت عند جابي اقسم بالله زعما كنبين لكم اخويا كيفاش الحمد لله ما كاينش. Bon, on va pas trop tarder من الفيديو. هذه elle date du 5 mai 2021. Donc elle est récente. يحكي باللي الناس مازالها تدخل في الحدود الجزائرية عادي، والجزائريين يعاونوا فيهم ويبيتوهم ويقهويوهم وعادي يعني كما يقول لكم ils contribuent sans le vouloir. Je ne pense pas qu'ils le veulent يعني par humanisme. Ils contribuent la dégradation تاع le marché du travail في بلادهم. Ils contribuent plus tard parce que الناس هادو يربحوا الدراهم. Il va vous expliquer dans une autre vidéo شحال يربح في هذاك الوقت في 2010. وي كونتريبيو يعني à l'instabilité ou l'insécurité في بلادهم sans le vouloir.
c'est-à-dire لازم حمله ذات منفعه عامه، لازم توعيه، والناس ما حبش توعى. انا في بعض القنوات قالوا لي tu rabâches, tu parles toujours du même sujet، وعلاه غير الغاز والخدامين. سي tout à fait normal. قلت لكم انا في القناه تاعي هذه j'ai énormément d'idées à soumettre, j'ai énormément de partage avec vous. بصح انايا يعني كارتيزيان كوم جو سوي، وكيفاش تربيت وكيفاش تعلمت، ولو باركور تاعي بيرسونيل اللي خلاني نولي هكذا، وجيسبر كو بوكو دالجيريان يوليو كيما انايا. لازم لاكسيون، لازم لاكسيون، بوجي تاكل الروجي كيما كنا نقولوا حنايا، ولازم لوداس، ولازم في سارتان مومون كيما يقولوا الكور اترابي لو تورو بار لي كورن. ما تقعدش باسيف. لا باسيفيتي ما فيهاش حبابنا. لا باسيفيتي تأدي ا دي سيتواسيون كوم لا سيتواسيون كوم تسمعوا فيها هنا اون ديريكت. دوك الناس اللي كانوا يقولوا لي في القنوات لا لا والامن الجزائري يخدم، وي افيكتيفون الامن الجزائري يخدم، بصح لو كان الشعب نتوما فوزات باسيف وتماسكيو الحاله. نعطيكم ان اكزومبل بون كي نا ريان افوار مي بور فوز اكسبليكي. فرنسا كي كانت في الجزائر، كي كنا محتلين كونت اون ايتي سوز اوكوباسيون، نهار اللي الشعب تضامن مع الثوره الجزائريه ولات لارمي فرونسيز ديروتي، ولات تضرب ولات يعني سياسه الارض محروقه، لا بوليتيك دو لا تير برويلي، ولات تحرك دوار بدوار وتشرد الناس وقتلت الناس باسيفمون. يعني هكذاك، والناس ما رونداوش باسكو كانوا يعاونوا لي ماكيزار ويخبيوهم ويخبيو السلع ويدوا لهم الماكله ومنها. صدق كي تكون الشعب حاب يعاون، الحكومه بكاع لي مويان بوسيبل ايماجينابل ا سا ديسبوزيسيون ما تقدرش تأس الحدود. شوفوا في الامريكان لو باتريوت اكت، في الامريكان دي زاميريكان بتلقاء نفسهم ولاو يديروا دي روند في الحدود المكسيكيه بزاف. كاين دي زيتا وين بزاف يعني لومبلوا نون كاليفي ولا بو كاليفي، ولا الخدمه اللي يخدموها البلاطري والسميره هذه اللي نورمالمون كيما يقول لكم ان لابسورب دو لا مان دوفر par effet de capillarité, si on peut juxtaposer, tu crées un besoin, c'est-à-dire le marché où les fortes demandes ou un potentiel يعني وين المهنه هذيك تولي تخلص بزاف الناس لي جون يروحوا لهذيك المهنه. بصح كي تكون المهنه هذه كيما هو يحكي هذا في القناه تاعو، قال لك باللي ماركا سون ديجا انستالي في وهران، في سيدي بالعباس، في تلمسان، في بجايه، في الجي، راهم يحكموا الشوانط ويجيبوا ماركا واحد اخرين وين الجزائريين ما يخدموش ميم با معاهم. دونك tu bouches une débouchée supplémentaire. Tu fermes une filière تغلقها. دوك انايا ما نقدرش نبني ونهضر على البناء ونهضر على لي بروجي دون دي سيتواسيون باغي. ما تقدرش surtout امنيا يعني au niveau sécuritaire. يعني si on prend la chose du point de vue sécuritaire actuel dans la région, elle est catastrophique. Si on prend l'état des lieux de nos relations avec Shkopistan, catastrophique. رانا في تصعيد مستمر، راهو القذف من جهتهم. دوك القذف الباب اللي منه الريح غلقوا تو سامبلومون. دوك الناس اللي حسبوني حابس ولا حسبوني حمار ما نخممش ولا عفوي ولا انسان يعني كيما يقول لكم كومون فو دير يعني كالكان دو تري سبونتاني، وبالك كالكان دو فاتون غير هكذا يعني منرفي هكذا، وكيفاش يقولوا لو تيرم حتى